السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كما لاحظتوا معايا الفيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن جدول اسبوعي للاكل. هذا الجدول هذا يعني كما سبق لي كنت شاركت معكم زوج ديال الجداول. هذا الجدول يعني كيساعدنا هكا في الوقت ديالنا باش نسيروا الامور ديالنا وما نضيعوش بزاف ديال الوقت في التفكير، خصوصا دابا مع وقت الدراسة خاص اللي يكون الأكل موجود يعني في أوقات معينة. ولهذا ننصحكم أنكم يعني تستعملوا هاد الجداول، كيكون حتى يعني بواحد الطريقة كان تكون اقتصادية. ننصحكم فعلا أنكم تجربوا هكا. وهنايا من بعد ما غادي نشارك معكم هاد الجدول هذا، غادي نشارك معكم كذلك لي كورس اللي كنت درتهم في غران فري، كارفور وكورا. وبالنسبه لكارفور راه كاين واحد لو كود برومو، الا شريتو 60 اورو من كارفور درايف يعطيوكم 10 اورو. لو كود برومو هو 09 رونتري 19. غادي نكتبوا لكم في صندوق الوصف، راه يبقى حتى 22 في سبتمبر. وهنايا غادي نبديو هذا الجدول. بالنسبه ليوم الاثنين في الغداء ان شاء الله كنت درت العدس على الطريقه المغربيه. اما بالنسبه للعشاء درت سلطه القمح مع البيض المسلوق. يوم الثلاثاء درت طاجين ديال الخضره واللحم. بالنسبه للعشاء درت كيش بالسلمون. يوم الاربعاء درت الدجاج في الفرن اللي كيطيبغي بالملحه مع الارز بصلصه الشامبينيون. وفي الليل درت شوربه ديال الخضر او لا سوب. يوم الخميس غادي ندير ان شاء الله همبرغر مع بطاطس مقليه لي فريت. وفي الليل كندير معكرونه بالبشاميل. يوم الجمعه درت اللوبيا البيضاء للغدا. وفي الليل كندير الكغطا. انايا يعني الكسكس ما كنديروش يوم الجمعه، كنخليه دائما حتى نهار السبت. وهنايا نهار السبت للغداء درت الكسكس. وفي الليل درت تاكوس. ويوم الاحد درت دجاج بالزيتون مع سلطه مغربيه ديال الفلفله. وفي الليل غادي ندير مسمن معمر. وغادي نشارك معكم، بقاو معايا باش نشارك معكم المصروف اللي كنت صرفتو. يعني المصروف هنايا ما شريتش كاع هاد المكونات ديال هاد لا ليست، ولكن شريت يعني الحوايج اللي كانوا خاصيني مع شي حوايج اخرين يعني اللي كنت لقيتهم برومو. الا كان مهمكم الامر بقى معايا. هنايا غادي نبدي معكم اول حاجه هما الخضروات والفواكه اللي شريت. هنا لقيت هذا في غران فري، لقيت العنب الابيض، كاين حتى العنب الكحل، ندير لهم يعني اثمنه مناسبه. هذا شريته كينقام ب2 اورو الكيلو. وكذلك لقيت الكريني بالنسبه للناس اللي كتبغيها وكتقلب عليها هنايا في الغربه وما كتلقاهاش، راهم حاطينها في غران فري. حتى هي شريتها ب2 اورو 99. وكاينه الحمراء حتى هي كدير 3 اورو 99. باش هكا ان شاء الله بغيت نديرها في السيمانه. كذلك شريت البيتخاب. وشريت البواغو باش نديرو حتى هو في لو كيش اللي كنت قلت لكم غادي نديرو في العشاء. بالنسبه للجدول الاسبوعي ديال الاكل شريت البواغو باش ندير به واحد لو كيش. شريت الخوخ كذلك، دي طوماط سوريز، البنان، هنا عندي التفاح والقرعه الخضراء. وهنايا بالنسبه للياغورت والعصير خديت هذا العصير هذا ديال بامبلوموس، كيكون طبيعي 100% طبيعي، ما كيزيدولوش السكر. كذلك خديت دي كومبوت،
خديت ديال التفاح، وخديت هذا ديال التفاح والبنان، وكذلك ديال التفاح والفريز. هكا الكوتي حتى هاد يوب هذا حتى هو خديته الكوتي. خديت قابصه ديال لاغاش كيري، وهادو ديال كيري كان واحد يعني على الثاني دايرين واحد الخصم ديال 60% في كارفور. وخديت ياغورت، خديت ياغورت هذا ديال لي فروي، وكذلك الياغورت طبيعي بالسكر. هذا الطبيعي هذا بالسكر يعني كيجي يشبه شويه للرايب، يعني المذاق ديالو زوين، هو المفضل عندي. وهنايا شريت هاد الخبز ديال بانيني، خديت زوج اون بلوس ما فيهش لويل دو بالم، ما فيهش الكول. كذلك هذا كنشريه كنلقاه غير في كورة، ما عرفتش كاين في المحلات الاخرين، ولكن في المدينه فين ساكنه انا كنلقاه غير في كورة. هو وهاد لو بان دومي حتى هو بيو، ما فيهش الكول، وحتى ما فيهش هذيك الريحه اللي كنلقاوها في لي زوطخ بان دومي، يعني كيجي داير بحال هذاك اللي كنصايبو حنا في الدار. حتى هو كنشري غير من كورة، مازال ما لقاه في شي بلاصه اخرى. وهنايا خديت شوكولا نوار مع الشوكولا بلون، هكا باش نصايب شي ديسير ولا شي كاطو في السيمانه ان شاء الله. خديت لا كريم ليكيد، هنا خديت الملحه. هنا خديت هكا الكاطو ولا البسكوت للصباح باش نفطرو للكوتي، حيت صراحه باقي عاد ما نتوالف مع هذا الريتم الجديد ديال المدرسه، ولهذا قلت شي نهار ما نوضش بكري ولا بعدا نلقى يعني كاين شنو باش نفطرو في الصباح. خديت هاد البار ديال هاد لو كيك هكا لو مويلو. خديت كذلك هاد لي بان شوكولا، حتى هاد لو بتي بور حتى هو زوين، اون بليس فيه دي ساشي، يعني حتى ولا حلينا القابصه كامله ما تشي برد الكاطو يبقى رطب. هاد كيندر بوينو، وهاد لو كاطو هذا لو بتي كولي هذا خديتهم الكوتي ماشي الفطور ديال الصباح. حتى هذا زوين، يعني هكا فيه دي ساشي انديفيدوال، حتى ولا خرجنا يعني يبقاو مزيانين هذاك لي كاطو ما يذوبش هذيك الشكلاط. وخديت لي بسكوت، هذا البسكوت هذا يعجبني بزاف للفطور ديال الصباح. خديت كذلك البيض. وهنايا خديت الكافي، هذه كنت خديتها من كارفور ولكن حليتها درتها ديجا في الباطا حيت كنت كنا باغيين نشرب القهوه. وهنايا عندي هاد لو شوكولا، هاد لو شوكولا هادي كتجي زوينه حتى في لي بواسون ولا نديروها في الكاطو، يعني بزوج بغينا نشربوها ولا نديروها في الكاطو بحال ما فيهاش السكر، يعني هذا هو الميزه ديالها. وكتكون يعني فيها الكاكاو هنا كما كتلاحظوا معايا، كاكاو اون بودر نون سكري، يعني ما تزيدلهاش السكر، ما فيهاش يعني الاضافات كثيره. وهنا عندي الكونفيتور ديال لا فريز، وهنا خديت لتر ديال الزيت. وهنايا غادي نوصل للجزء الاخير ديال لي كورس ديالنا. هنايا خديت المايس او الذره، خديت كيلو وكيتباع في غران فري يعني بواحد الثمن جد مناسب. هنا كيلو كيتباع بزوج اورو شي حاجه، يعني رخيص بالمقارنه ديال المكازات الاخرين، يعني حتى الحوايج ديالهم ديال هاد عفوا يعني هاد القطنيه وكلشي، يعني عندهم تما الثمن مناسب، وحتى المذاق ديالهم زين وكيكونوا طيابين، ما كياخذوناش الوقت بزاف باش يطيبوا ما يبقاوش قاصحين. خديت الحمص، هنا كناخذ كيلو كندير نص
يعني كنحاول انني نطيب الحمص باش يكون عندي ديما موجود هكا، باش نديرو في الطفايه ولا فشي حاجه كنلقاه موجود طيب. الطريقه ديالو كنسبق لي وشاركتها معكم، وغادي نترك لكم الطريقه ديالها في صندوق الوصف. وهنايا خديت كذلك العدس، وخديت جلبانه يابسه باش ندير بصاره. هنايا كذلك خديت هاد لاباط فويتي هذه اللي كتكون يعني طبيعيه وما فيهاش الكحول، كيكون فيها عصير ديال الحامض. صراحه هي اللي كنستعمل هكا، كنشريها من نخليها في الثلاجه يعني هكا شي نهار ما نكونش قاده، ولا هي اللي كنستعملها كتكون سهله احسن ما نوض عاد ونعجن العجينه المورقه. هنايا خديت معاها هاد لو سومون فومي باش ندير به هادوك لي ميني كرواسون، حتى هما كنسبق لي وشاركتها معكم. غادي نخلي لكم الطريقه ديالها في صندوق الوصف. وكذلك خديت هاد لو سومون هذا باش ندير به كيش. وهنايا عندي الخميره ديال الحلويات وسكر فانيي، وهنا عندي هاد الخميره ديال الخبز، هنا عندي دي كاكاوات، وعندي المايونيز خديت بها زوج لانني كنفضل ديال الكره، وكره ما بغيتش نبقى نمشي لها يعني دائما. وهنايا عندي لي بات. هنايا بالنسبه للشكلاط اللي كنديرو مع الحليب دائما كنبغي نخلط بحال شي نسكويك، حيت ما يكونش فيها هذه ما كيكونش فيها بزاف ديال الكاكاو. هنا كما كتلاحظوا معايا يعني فيها يلا 21% نتاع الكاكاو. كاين واحد لا مارك اخرى ديال لو بولان هذيك فيها 32%. وملي كنشري هاد نسكويك هذا يعني كنحاول انني نخلط معاه لو كاكاو يعني نون سكري، حيت هذه فيها السكر بزاف هاد نسكويك. حيت ديجا كاين مع الصباح يعني ما غاديش ياكلوا غير هاد الشوكولات اللي حلو، غادي يكون الكاطو ولا ما كانش الكاطو غادي ياكلوا دي تارتين او شوكولا ولا بالكونفيتور، يعني غادي تكون حاجه حلوه كاينه تما. ولهذا نحاولوا اننا ما امكن اننا نديروا واحد التوازن، واخا ما غاديش نقدروا نديروا التوازن 100% مع الدراري الصغار، حيت الحاجه اللي كنديروها لهم صحيه كتجيهم ماشي زوينه، المذاق ديالها ما يعجبهمش. ولهذا حنا يعني نحاولوا ما امكن اننا نديروا لهم هكا حويجات، يعني نحاول ما امكن نديروا لهم واحد التوازن. يمكن لكم كذلك انكم تضيفوا الشوفان، تحمروه شويه في الفران وطحنوه مزيان وتضيفوه مع لا بودره ديالكم، ولكن ما تكتروش بزاف عاود، يعني حسب واحد بحال هكا واحد البقال بحال هذا، تضيفوا له غير واحد 3 معالق ديال الشوفان مطحونين. وهاد لي بواط هادوك نشريهم من اكسيون، وفيهم يعني عده احجام الكبار والصغار. الفيديو ديال اليوم وشك على الانتهاء، نتمنى انه يكون الاعجاب ديالكم، وننصحكم انكم تجربوا هذه الطريقه ديال الجدول الاسبوعي، لانها يعني كتسمح لنا باش ما ناكلوش الاكل متكرر في الاسبوع، وكذلك اننا نسيروا المصروف ديالنا كما بغينا حنا. ويمكن لكم كذلك انكم ديروا جدول ديال اسبوعين كذلك، باش هكا باش تلموا بجميع المواد اللي عندكم في الدار وباش ما تضيعوا حتى حاجه. إذا كان هذا الفيديو هذا عجبكم، نتمنى أنكم تشتركوا في القناة وتبارطاجيوها وتركوا لي دي لايك وتعليقات، وأنا نضرب لكم موعد في فيديوهات جداد إن شاء الله. إلى اللقاء.